حتى لو كنت أطهر من الثلج لن تنجو من النميمة، فإنها وظيفة الفاشلين. إذا كنتي تمشين خطوة لي قدام، امشي هسه 10 خطوات وكيديهم الفاشلين، ولا تسمعين كلام لهم ولا تخلينهم يفرضون رايهم عليك، لأن هم ناس فاشلة، فلا تخلينهم يخربون حياتك ونفسيتك. استمر بحياتك وعيشيها، وهذول الفاشلين ما لهم مكان والله. خلي يروحون يصلحون نفسهم ويصيرون من الناجحين. ما يقدرون، ليش؟ لأن هم ناس مرضى نفسيا، مريضين حسد وحقد، أعوذ بالله. فدير بالك تخلين هيج ناس ونفسيات تأثر عليك وعلى مستقبلك وعلى بيتك وعلى نفسيتك حبيبتي. والله الناس هسه بهالوقت الفقير والفقيرة ما يعيشون بهذا الوقت، فصيري قوية وقد حالك.